كمان هي الطاولة محجوزة. ايه يعني كمان الواحد بيجي على الكافيه مشان فنجان قهوة، ما بعرف شو بدي احكي، يعني بدهم يقعدوا ظهرهم لبعض. لا تلعب. هديك طيب لا تمسحها خلص، تقعد على وسخها. والله يا معلم ملل ملل. خليه ايه من عيوني. تفضل حبيبي. ايه على عيني، بس والله هي الطاولة محجوزة، سامحني لا تواخذني، نسيانين يحطوها الشباب. لك والله بعرف بس قدرني، نحن هون جا في شخص جاي حاجز هي الطاولة، عرفت كيف؟ بس الشباب نسيوا يحطوها، لا إلك طاولة ثانية من عيوني، قهوة بعد إذنك. قهوة يعني؟ سادة ولا حلوة؟ هي الطاولة كمان محجوزة. هي الطاولة كمان محجوزة لأنه هي الطاولة، هذا الزلمة حاجز هي الطاولة وهي الطاولة، هي الطاولة لإله وهي الطاولة لمرته، هن مطلقين، عرفت كيف؟ هو بده يقعد هون وهي بدها تقعد هون، يعني بدهم يقعدوا ظهرهم لبعض لأنه مطلقين، يعني بدهم يحكوا هن أمور عائلية بس كل واحد ظهره لقرنه. إنه محجوزة. محجوزة يعني نسينا نحطها، يعني ما بعرف شو بدي اقول لك، يعني انتم بدكم تشربوا فنجان قهوة، ما بعرف كمان مشان فنجان قهوة في واحد، ايه يعني كمان الواحد بيجي على الكافيه مشان فنجان قهوة، ما بعرف شو بدي احكي. عفوا منك سامحني لا تواخذني، خلص هي طاولة ثانية. كمان هي الطاولة محجوزة. اكفر كفره هسه، يقول ليش تكفر؟ هي للزلمه، هي للزلمه، هي لمرته، هي لاولاده. ايه لانه هي جاية لعيلة، عرفت كيف؟ ما بعرف شو بدي اقول لك والله. هديك لا، هديك محجوزة خاصة لعيلة كاملة. والله ما بعرف. في مدير هون، لازم حضرة المدير. الله ينعم عليك. قعدنا على اول طاولة. هي محجوزة لا لابو سامي، وهي لام سامي، وهدول الاولاد سامي، سامي واخواته. هون كله محجوز، حتى هون هي محجوزة، في عندي بيجي وقت طلع هي. تمام والله كلها محجوزة. هي حكيك مع المدير استاذ. طيب انا معلش اتدخل حضرة المدير. تفضل. بعد اذنك اخي حقك علي، نرتاح على هي، بس يجوا بنقول لهم، بنقول لهم من ايمن ارتاح علي، حقك علي، لا تواخذنا. اهلين بمعلمي سامي، الله يسعد قلبك يا رب، عن اذنك ابو الشباب. اهلين بالروح. شو اخبارك؟ يوبرني ربك، حجزت لك هي لإلك وهي للمدام وهي للاولاد. يلا الله يوبرني لي خلا، يا بدكم تقعدوا ظهركم لبعض. ايه هي طاولتك، حقك علينا، لا تواخذنا كرمال الله، لا تواخذنا حبيبي. حبيب قلبي الله يسعدك، الله لا تواخذنا، محجوزة بالشباب. ان شاء الله بقعد اليوم انا. بعد اذنك شوي حبيبي، بس شوي، بس بعد اذنك شوي، بس شوي زكاتك. هدي هدي هون بعد اذنك. ايه. وقف لي هون. مين بده يمسح لي الطاولة؟ انت. دافع لك انا ها. انت. انا بدي امسح على الطاولة، ما عندكم موظفين يمسحوها؟ طيب لا تمسحها خلص، تقعد على وسخها. يعني ما بعرف شو بدي اقول لك اخي، ما عندنا مكان، ما في مكان عندنا. حبيبي من اولتها قل لي ما عندك مكان، مو تقعد تنقلني من قرنه لقرنه. ما عندي هلا شو صار من اولتها هلا ما عندي مكان. شو ضربت على قهوة، شربت فنجان قهوة حمد حالي. خلص لاقي لك شيء قرنه اشرب فيه قهوة. لا هون بدي اشرب قهوة. يلا. والله ما ما يا عمري الله حضرة المدير في مجال تحمله انه قول يا رب، قول يا رب، قول يا رب. اسمع اسمع، شو بدك تساوي؟ شو بدك تساوي بعدين؟ والله ما بعرف. ما بتعرف؟ يا ابن الحلال الله يخليك، خلص لاقي لك شي طاولة برا، لاقي لك شي كافيه. ما حلاقي شي طاولة ولا بدي فنجانين قهوة، بس ثاني مرة وقت تفوت العالم لعندك لا تعمل هي الطريقة هيك، ماشي؟ انه طريقة؟ ايه اني من طاولة لك ما انا قلتها عم شو حيوان. خلص بعد اذنك، لا ما عم بتمسخر عليك، يعني ما بعرف شو بدي اقول لك، يعني حياة الخلاء حبيب قلبي، احلى زلمة. يستر على العرض، كلمة كلمة بس، كلمة بس، كلمة بس، كلمة، يستر على عرضك كلمة، والله حقكم علينا، نحن عم نمزح معك، كلمة. عندك مشكلة بالعرض؟ لا تواخذ كرمال، خلص افتحوا قهوتكم بتنزل، نبرني لي خلقه.